لأني قررت أمشي، فقلنا أن نشارككم الجو هذا الحلو. اللي موديني جلست أقرأ وسط الباص فضيعت المحطة، والآن برجع رجل أحسن. الجو يستاهل واحد يمشي فيه. ايه والله برد جدا. مش جنون ولا والله، الجو حلو حلو جدا. شوفوا النهر، هذا نهر يقسم كوريا الجنوبية نصين، تشوفوه في كل مدينة. شوفوا محسن الشوارع عندهم نظيفة. ايوه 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 ها. الطريق طويلة، اللي عنده سؤال يتفضل. ايوه ايوه، هذه طريق خاص بالمشاة. الله يحفظ بلادنا ويرجعنا لها سالمين ان شاء الله. والله يخفف هم كل مهموم ويشفي كل مريض ويداوي الجرحى. اليوم اختلف جدا. ما فيش صواعق، مطر خفيف. والله انه اشتي اخذ سيكل بس ما ينفعش. اذا اشتد المطر اركب تاكسي. ايوه ايوه، دمار كوريا.
ما قد الله يشفيك ويعافيك ويشفي كل مريض إن شاء الله. الكورية دحين بالبيوت مخبأة، دحين مطر ما فيش يخرج يعني. في 2 قدامي. أيوة عندي مظلة، والمظلة حصلتها هدية من كوري. كنت أمشي بالشارع بدون مظلة، فدائما يجيبوا لي مظلات. كم الساعة؟ الساعة 4:49. أيوة فقعت يعني. هيبة أنا متروحة من المعهد. والله أنا دايما أدعي لليمن، مش بس وقت المطر. واصل. الله يفرجها اليمن إن شاء الله. ولا 4 مظلات للآن ببلاش. 4. البرد لا بأس، متوسط. يوم طوال الطريق. متى أوصل؟ الباص قد كان وصل لجنب البيت، بعدين نزلت كتاب PDF وعجبني كثير، وجلست أقرأ، مشي الباص وأني جالسة على السنة. ما ودفت ولا شيء، بإرادتي ايش تمشي بهذه الطريق. حلوة. شوفوا محسن الجو، محسن الطريق، واحد يفوت هذا الجو.
ايوه حصلنا خضار، هي شوفوا. يا سمير أبو ضياء، مانيش عارفة لحم الكلاب، ما قد سألنا ولا نشي نسأل.